أني بنية وغبية وما أفهم هاي لقطة يا بشر. شنو؟ الحارس حركها وبعدها مدافع أتلتيكو يمسكها بإيده؟ تحجون صدق؟ صارت ويا استون فيلا نفس اللقطة بالضبط، وكان انذار أحمر وجزاء. بس اليوم الحكم مستحيل، كمية الأخطاء. يعني شنو ينطرد كوبارسي وتحسها مسرحية؟ يعني شنو ما ينطرد كوكي؟ يعني شنو الحكم ما يرجع على فار بارحة مع الريال واليوم مع برشلونة؟ مهزلة تحكيمية في لقاء برشلونة وأتلتيكو مدريد، صراحة وبدون عاطفة. الحكم كان جدا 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 سيء. حالات تحكيمية أكثر من مرة، في مرتين حالة تدخل كوكي والضرب على قدم لامين من الخلف يستحق عليها كرت أصفر. الحكم ولا عبالك شاف شي وغلس عليها، جان مستحق إنذار أصفر ثاني وطارد كوكي. الحالة الثانية أيضا ضد يامال في لقبة الحرة، والتدخل أيضا من الخلف، وأيضا لاعب أتلتيكو كان عنده أصفر، والحكم اكتفى بخطأ فقط. الحكم اليوم متعمد لا يرجع على الفار ولا حتى يتأكد. هالشي ما يظهر إلا بهاي المباراة المهمة. حتى أكون صريحة، حتى بارحة أكو كم حالة للريال وجان طرد مستحق على بايرن الحكم غلس عليها. شنو؟ وليش التحكيم هم بمجاملة؟ أوفكم من كل شيء. حالة طرد كوبارسي مستحيلة مستحيلة مستحيلة، ماكو أي عرقلة. لعب أتلتيكو رجع رجله وهو عاق نفسه، والإجراء صح كان كرت أصفر على لاعب أتلتيكو. أني صح مو خبيرة تحكيمية، بس كوبارسي الولد ما سوى شي خطية، كان يركض ما قدم رجله ولا استخدم إيديه. على شنو كرت أحمر؟ أريد أفهم. أكو ظلم صار بارحة مع الريال واليوم مع برشلونة. هاي الأشياء والله تفسد كرة القدم. يا أخي الحكم اليوم داخل وهو كاره برشلونة، وبارحة أيضا الحكم داخل وهو كاره الريال. صح الحكم مع برشلونة كانت أخطاء أكثر، بس أيضا بايرن كان يستحق أحد لاعبيه كرت أحمر واضح.